إن شاء الله النهاردة هنبدأ في حل exercise on lesson 5 زي ما احنا شايفين كده مع بعض. إن شاء الله يعني كل اللي ما سمعش الفيديو بتاع الشرح لازم يسمعه كويس جدا علشان يعرف ان هو يحل معانا. فلازم يا ولاد قبل ما تتفرجوا على الفيديو ده تكونوا سمعتوا الفيديو اللي قبليه علشان تذاكروا معايا lesson 5 وبعد كده تقدروا تفهموا حل الأسئلة. تعالوا نبدأ مع بعض كده نشوف الحل بتاعنا. أول حاجة هنبدأ نحل choose the correct answer. choose the correct answer. Question number 1. The nervous system can do all the following functions except. هنا بيقول لي إن النيرفس سيستم ممكن إن هو يقوم بكل الوظائف ديت except إيه؟ ما عدا إيه؟ كلمة except يعني ما عدا، functions يعني وظائف. تعالوا كده نشوف ما عدا إيه، نقرأ كده مع بعض. Number A gathering information. Number 2 processing information. Number C sending signals. D falling of rains. طبعا أكيد كلنا عرفنا إيه؟ أيوة، استحالة إن هو يكون سبب في سقوط الأمطار، يبقى falling of rains. تمام؟ طيب سهلة ديت، يعني هو بياخد كل الحاجات اللي فاتت دي هو بيعملها، إن هو يجمع الانفورميشن ويعملها processing، يعالجها وبعد كده يستجيب ليها ويبعت السيجنال الإشارات، لكن هو ما بيملوش دعوة بالإيه؟ بالرينز. طيب question number 2. If you smell smoke from something burning, then you realized you had to move away fast. This means that there is an integration between the what in this situation. يعني أنت لما بتسمع قصدي بتشم ريحة حاجة بتتحرق قريبة منك، انت على طول بتستجيب وبتتعرف على الريحة ديت وبتمشي بسرعة، صح كده؟ أول ما نشوف ريحة حاجة بتتحرق بنشمها، بنعرف إن في حريقة هنا اهوت ونقوم سايبين المكان وماشيين بسرعة. طب ده يدل بقى على إيه؟ ده يدل على إيه؟ إن مين ومين أنهي أجهزة اشتغلت مع بعض في الموقف ده. Number A digestive system and respiratory system. Number B digestive system and nervous system. طبعا هنا الموضوع ملوش علاقة بالdigestive system خالص، ملوش علاقة بالجهاز الهضمي خالص، صح كده؟ طيب Number C respiratory system and nervous system. Number D nervous system and urinary system. طبعا أنا لما بشم الريحة بشمها بإيه؟ my nose. النوز دي موجودة فين؟ في respiratory system. طيب لما بقى باخد اوردر ان انا اتحرك من المكان وان انا اتعرف على الحاجات دي بامر مين او بوظيفة مين؟ النيرفس سيستم. يبقى انا نمبر سي هي الانسر بتاعتي. تمام يا ولاد؟ نمبر 3. Your sensation of thunder and lightning depends on your senses of. يعني انت ما بتسمع او بتحس بالرعد والبرق. الرعد والبرق اللي بيحصلوا كده في الشتاء اثناء الامطار، اوكي، ده عبارة عن ايه بقى؟ مين مع بعض كده بيشتغلوا؟ انهي حواس اللي قالت لك ان في رعد وبرق؟ نمبر A sight and hearing، حاسة البصر والسمع. sight and smell، البصر والشم. hearing and touch، السمع واللمس. hearing and taste، الطعم والسمع. طبعا حبايبي عارفين الإجابة نمبر A، إن أنا بشوف وبسمع. بشوف اللايتنينج اللي هو البرق اللي بيحصل، وبسمع الثاندر اللي هو الرعد. نمبر 4. You opened the door of your house. When you heard the doorbell,
Which of the following statements explains the sequence of messages inside your body in this situation؟ يعني انت دلوقتي بتقوم تفتح الباب، صح كده، بتاع بيتك. امتى؟ لما تسمع جرس الباب. تسمع جرس الباب تقوم تفتح، خلاص. يا ترى السيكونس ايه؟ يعني ايه ترتيب الاحداث دي بتيجي ازاي بقى؟ اول حاجة ears brain feet hand. طيب يعني اول واحدة الايرز بتاعتك بتسمع، البرين بيديك اوردر ان انت تمشي، الفيت بتخليك تمشي رجليك، الهاند بتخليك تفتح الباب. ده اوردر صح. طيب تعالوا برضو لازم اقرا للاخر علشان ممكن الاقي حاجة اصح منها. نمبر بي ears brain hand feet، يعني الايرز الاول وبعد كده البرين وبعدين هاند هتفتح الباب من قبل ما تروح. طبعا wrong. نمبر سي ears hand، يعني تسمع وايديك على طول تشتغل. طبعا لا، ما ينفعش. نمبر دي ears feet، يعني تسمع وتروح على طول. لا، ما لازم الاول تاخد اوردر. يبقى طبعا اول واحدة خالص هي اللي كانت ايه؟ صح. اول واحدة خالص نمبر ايه هي دي اللي ايه؟ صح معايا. طيب نشوف بعد كده. نمبر 5 you pass the football to a player in your team. Which of the following statements explains the sequence of message inside your body in this situation؟ بقول هنا دلوقتي انت مشيت او عديت الفوتبول للعيب in your team، يعني اديته الكورة. Which of the following statements explains the sequence؟ أنهي واحدة من دولت بتدل على الترتيب اللي حصل؟ Number A feet nervous brain، رجليك الأول وبعد كده الأعصاب بتاعتك وبعد كده البرين. طيب Number B النيرفز الأعصاب وبعدين البرين وبعدين الفيت. C النيرفز الفيت البرين. Number D brain nervous feet. أنهي سيكونس من دولت الصح؟ ها، كل واحد كده يشوف السيكونس ويشوف معايا ايه الصح اللي فيها. احنا لو كده هنقول ايه؟ أول حاجة البرين بيديني الاوردر ده بيمشي فين؟ في النيرفز علشان توصله للعضو اللي هو هيتحرك او اللي هيعمل الاستجابة بتاعتي اللي هي الفيت. يبقى النمبر دي هي الصح بتاعتي. خلاص، لازم اكون عارفة الترتيب كويس. Number 6 The what plays a great role in the functioning of the nervous system. مين هنا اللي ليه دور مهم جدا في وظيفة nervous system؟ Number A small intestine، B trachea، C brain، number D esophagus. طبعا الاسوفاجس مش موجود خالص معانا لان هو برضو مش في النيرفس سيستم، يبقى ولا التراكية ولا السمول انتستين ولا الاسوفاجس موجود معايا. يبقى الموجود هنا معايا مين؟ البرين يا ولاد. يبقى البرين هو المسؤول عن عملية الايه؟ الفانكشنز بتاعة النيرفس سيستم. number 7 Your sensation of hot weather depends on sensory receptors in the what؟ إحساسك إنك تحس بالحرارة الموجودة في الجو ده بيعتمد على إيه؟ بيعتمد على إيه؟ eyes nose ears skin. إحنا قلنا الإحساس بالجو الساقع والبرد والتاتش ده من خصائص مين؟ السكين. برافو عليكم. طيب number 8 closing your eyes quickly
when light rays fall on them represents what؟ لما عينك ينزل عليها اللايت اوكي فجأة كده وانت ما تقدرش تفتح عينك، ده بنسميه ايه؟ ده بنسميه ايه يا ولاد؟ نمبر A inhalation، طبعا inhalation دي حاجة في التنفس، ده ملهوش علاقة. نمبر B reflex action، reflex action ده احنا قلنا ان هو دي استجابة طبيعية وبتبقى اوتوماتيك من غير ما انت، من غير ارادتك يعني. نمبر C counter shading، counter shading دي طبعا ملهاش علاقة خالص. camouflage طبعا ملهاش علاقة، يبقى ما عنديش غير مين؟ reflex action. يبقى reflex action ده بيحصل لما حاجة يعني مثلا انت بتعملها اوتوماتيك، يعني ضوء شديد جه فجأة في عينك فانت هتضطر تغمض فجأة يعني من غير ما انت ايه بإرادتك يعني. خلاص كده يبقى ده اللي اسمه reflex ايه action. طيب نكمل كده مع بعض بقية الأسئلة. طيب احنا دلوقتي في page كام؟ 66، page 66 يا ولاد. خلاص علشان اللي عايز ايه بيتابع معانا يعني من خلال الكتاب، الكتاب المعاصر. both right and wrong. Number 1 the brain sends automatic signals so that we can breathe. هو اللي بيدينا السيجنال علشان ان احنا نشم نتنفس، طبعا right. Number 2 the bones carry information from sensory organs to the brain in the form of electric pulses. in البونز هي اللي، البونز يعني العظم، العظم هو اللي بيبقى شايل او بيحمل الانفورميشن، المعلومات من السنسوري اورجنز، الاعضاء الحسيه للبرين. هل احنا جبنا سيره البون اصلا؟ يبقى كلمه البون دي اصلا رونج، هي مفروض النيرفس. اوكي مفروض مين؟ النيرفس. طيب number 3 the spinal cord delivers message between the brain and the feet. السباينال كورد بياخد المسج من او بيوصل المسج من البرين يوديها للفيت. رايت لان هو بيوصل اصلا المسج من كل حاجة. Number 4 sensory receptors in your fingers can distinguish between smooth and rough objects. يعني هنا بيقول لي الأعضاء الحسية الموجودة في الصوابع بتاعة الإيدين بتكون بتفرق ما بين الأسطح أو الأجسام الناعمة smooth يعني ناعم والأجسام الرف الخشنة. هل ده صح ولا غلط؟ برافو right. Number 5 parts of the nervous system work together and process information and send signals. يعني هنا بيقول لي الأجزاء بتاعة النيرفس سيستم كلها بتشتغل مع بعض علشان تشوف الانفورميشن اللي بتجيلها وبتعالجها وتديها الايه الرد. طبعا دي كمان رايت لأن هما كلهم فعلا بيشتغلوا مع بعض. Number 6 if your teacher asked you to take the pen out of your bag and use it to write and you did, that means the message your ears received reached your hand directly. انت لما التيتشر بتاعك يطلب منك انك تمسك القلم، تخرجي الاول القلم من الشنطة وتستخدمه للكتابة وانت تعمل كده، ده معناه ايه؟ معناه ان المسج اللي جت من الاذن بتاعتك استقبلت ووصلت للهاند دايركتلي. يعني الهاند هي خدت المسج على طول وردت على طول من غير ما البرين يقول لها؟ طبعا رونج، هي لازم توصل للبرين الأول، صح؟ طيب number 7 sensory organs are responsible for processing information. هل السنسوري organ هو المسؤول عن processing information؟
ها؟ اوكي. طيب بعد كده number 3 write the scientific term of each of the following. Write the scientific term of each of the following. Number 1 an organ in the human body that can distinguish between the smell of vinegar and perfume. طبعا هنا هتبقى مين؟ النوز. Number 2 هي النوز هي المسؤولة إن هي تفرق ما بين الريحة ما بين البرفيوم البرفان والخل. Number 2 it delivers message between the spinal cord and different body organs. حاجة بتوصل المسج للسباينال كورد والبادي organs. مين اللي بيوصل كده ومنتشر وعامل زي السلوك؟ قلنا النيرفز. الايه؟ النيرفز. Number 3 a sense by which you can recognize the sour taste of lemon. السنس اللي بيخليني أحس بالتيست. طبعا التيست الإحساس بالتذوق تيست. Number 4 a type of waves that can be transferred from your ears to your brain. نوع من أنواع الموجات بتوصل من الإيرز للبرين. طبعا مادام الإيرز يبقى اسمها الموجات الصوتية اللي هي اسمها إيه؟ sound wave. sound waves. اوكي كده يا حبايبي. كده هنروح بقى للكومبليت. Number 1 when you look at a picture your what system collect information about what it saw and understand it to realize that you saw a picture of a dog. أنهي system؟ طبعا nervous system. nervous system. اوكي. طيب بعد كده Number 2 in the A is the organ that sends information to the brain when you smell a scent of a nice perfume. أنهي organ المسؤول عن الكلام ده؟ أنهي organ مسؤول عن الكلام ده؟ طبعا النوز. nose. يبقى هنا في number 2 هكتب ايه؟ nose. number 3 if you come near your dog its nose sends a message through the nerves to what alerting is that you are coming. يعني لو انت جيت خلاص ناحية الدوج بتاعك هيبعت مسج من النوز لمين علشان يقوله اللي انت جيت جنبه. طبعا هيبعت لمين؟ البرين. هيقوله اللي انت ايه جيت جنبه، فالبرين يقوله دي الريحة بتاعتك بتاعت صاحبك يعني. طيب بعد كده number 4 when you touch a very hot object your hand moves away quickly. This is called يعني انت ما بتيجي تمسك حاجة سخنة اوكي ايدك بتمشي بتسيبها بسرعة يعني وتقوم سايبها بسرعة كده وتقول يا دي سخنة قوي. مين اللي بيعمل كده؟ او ده اسمه ايه؟ الحاجة اللي بتحصل اوتوماتيك كده نتيجة لاستجابتك الخارجية، ده اسمه reflex. ايوه سمع الباقي بيقول action. reflex action. number 5 the what can sense the heat
its prey's body at night because the skin of its head sends a message with the prey location to the brain through a network of what؟ احنا قلنا مين اللي يقدر ان هو يعمل كده؟ مين ان هو يقدر يحس بالبري بتاعته عن طريق الييت؟ السنيك. اوكي. طيب وبيبعت المسج بتاعته دي للبرين عن طريق مين؟ عن طريق النيرفس. يبقى بيبعتها عن طريق مين؟ النيرفس. دلوقتي هنبدأ حل بيج 67. تعالوا كده مع بعض نشوف الحل مع بعض. Number 6 when you احنا كده لسه بنكمل complete. When you hear a train horn what in air send a message through a network of nerves to reach what؟ اوكي. لما اجي اسمع كده الصوت بتاع الترين، الزمارة يعني بتاعت الترين، هتبتدي مين in the ears في الودان تبعت مسج عن طريق النيرفز. اوكي. لمين تبعت المسج بتاعتها؟ لمين؟ طبعا مين اللي في الأذن بيبتدي ان هو ياخد الانفورميشن؟ ايوه بالظبط كده، sensory receptors. نكتب كده مع بعض sensory receptors اللي هي المستقبلات الحسية اللي بتكون موجودة في السنسوري organs، الأعضاء الحسية، اسمها sensory receptors. طيب بتبعت المسج بتاعتها لمين؟ برافو، كلنا عارفين بقى للبرين. برين. طبعا أنا هنا عندي المكان ضيق شوية فمش عارفة أكتب كل الكلمات، فانتوا طبعا أنا هقول لكم وانتوا تكتبوا معايا يا ولاد. Number 7 what is the organ that is responsible for recognizing surrounding sounds, while what is the organ is responsible for identifying different odors؟ طبعا سهلين جدا. مين المسؤول ان هو يحس ب الحاجات اللي انا ممكن اسمع صوتها؟ طبعا الايرز. لكن مين المسؤول عن الحاجات اللي أنا أقدر أشم ريحتها؟ النوز. اوكي. طيب number 8 when an owl hears the sound of its prey sensory receptors in what gather information about that sound and then send this information through what to process it. تعالوا واحدة واحدة كده عشان ما نتلخبطش. بصوا أول حاجة بيقول لي إيه؟ لما الأول hears أوكي، خلي بالي من hears دي بيسمع الساوند من البري عن طريق السنسوري ريسبتور موجودة فين؟ طبعا في الإيرز عشان هو بيسمع. أوكي. وبعدين بعد ما بيسمع الحاجات دي بيبعت information اللي هي المسج بقى بتاعته، بيبعتها عن طريق إيه؟ مين اللي بيديله الانفورميشن عشان يوصلها؟ النيرفز. صح كده؟ طيب بيبعتها لمين؟ للبرين. اوكي. طيب نبدأ بعد كده يا ولاد بقى في حل number 5 correct the underline words. هبتدي ان انا اصحح الكلمات اللي تحتها خط. The sensory receptors in your nose can recognize the sound. nose ليه علاقة بالساوند؟ طبعا كلمة nose غلط، هشيلها واحط بدلها ايه؟ ears عشان هي اللي ليها علاقة بالساوند. number 2 the muscles in the sensory organs within your body are responsible for receiving information from the surrounding environment. هل في muscles هي اللي هتبقى مسؤولة؟
muscles يعني العضلات. طبعا احنا قلنا sensory organs بيبقى عندها ايه؟ sensory receptors. احفظها كده يا ولاد مع بعض. sensory receptors. اوكي، هي دي المسؤولة ان هي تبعت او تحس وتبعت الايه؟ المسج. Number 3. If you find something that was missing, it means that your eyes send a message to your brain through a network of blood. دلوقتي انت عندك ايه؟ لو انت لقيت حاجة ضايعة منك، ده معناه ان عينيك بعتت رسالة للبرين بتاعك عن طريق مين؟ عن طريق ايوه النيرفس. بعد كده number 4. when your eyes are closed you can distinguish between your brother voice and your friend voice depending on your sense of sight. هتغمض عينك وتسمع صوت أخوك وتسمع صوت صاحبك، انت هتفرق ما بينهم باستخدام مين؟ طبعا sense of ايه؟ hearing. sense of hearing. Okay. Number 5. The spinal cord is responsible for processing sound waves coming through the ears. طبعا مسؤول عن عملية البروسيسنج هو مين؟ البرين. brain. Number 6. smell, taste, eyes, hearing. السمell والتيست والايز والايرينج عايزين ان احنا نخرج منهم الكلمة المختلفة. طبعا مين؟ الايز. eyes، لان دول كلهم عبارة عن السنسز، الحواس الخمسة، لكن الايز دي اسمها sense organs، يعني العضو المسؤول عن الحواس. اوكي. Number 2. eyes, nose, skin, taste. طبعا هنا كلهم organs ما عدا مين؟ التيست. التيست ده senses، يعني دي عكس التانية. Number 3. spinal cord, lungs, nervous, brain. طبعا هنا المختلفة واضحة جدا، كلهم nervous system ما عدا مين؟ اللونج دي respiratory system. give reason for. Number 1. طبعا عارفين كلنا give reason يعني ايه؟ give reason معناها ايه؟ ايوه give reason معناها ان انا اقول السبب. اوكي. human can recognize the sounds of different musical instruments. ليه؟ الانسان ممكن ان هو يتعرف على الاصوات اللي بتيجي من الادوات الموسيقية المختلفة باستخدام مين؟ الايرز. يبقى ears receive different sounds and transmit it to the brain to process it. Okay, and the brain can determine the type of music. البرين ممكن ان هو يحدد نوع الميوزك دي. اوكي، ده اللي بيحصل. يبقى احنا هنقول كده because ears receive the sounds and transmit them to the brain to process it. Number 2. The spinal cord plays an important role in the function of the nervous system. ليه السباينال كورد بيبقى ليه دور مهم جدا في وظائف النيرفس سيستم؟ ليه؟ برافو. because it transfers message between the brain and the body parts. It transfers message between the brain and the body parts، ان هو بينقل المسج من البرين ويوديها لكل أجزاء الجسم. Number 3. The brain plays an important role in the function of nervous system. ليه بقى البرين هنا هو اللي ليه دور مهم في عملية النيرفس سيستم؟ لأن البرين هو إيه؟ هنقول الفانكشن بتاعته the main control center of the body.
هقوله كده because brain is the main control center of the body. تمام؟ طيب بعد كده what happened? The spinal cord become absent from the components of the nervous system. يعني هنا بيقول لي إن السباينال كورد مش هيبقى موجود. absent دي معناها إن هو إيه؟ غايب، مش موجود في النيرفس سيستم. إيه اللي هيحصل ساعتها؟ هقول له إن المسج can't transmit between the brain and the body. المسج مش هتقدر إن هي تنتقل ما بين البرين والبادي. صح كده؟ عشان دي وظيفته. نكمل. We are now on page 86. احنا في صفحة 86. Number 2. لسه احنا في what happened يعني ماذا يحدث. You saw a bright car light coming towards you as you crossed the street. لو انت شفت نور بتاع عربية جاي عليك وانت بتعدي الشارع، ايه اللي هيحصل؟ ال eyes send a message to the brain okay to avoid the danger. بس كفاية قوي كده. okay. Number 3. Sensory receptors related to the eyes stop sending message to the brain. لو ال eyes sensory receptors اللي فيها اللي هي الأعضاء الحسية ما بعتتش، أو المستقبلات الحسية هي معناها كده، ما بعتتش المسج بتاعتها للبرين، إيه اللي هيحصل؟ البرين can't process what is seen by the eyes. The brain can't process what is seen by the eyes. يعني البرين مش هيقدر يشوف أي حاجة جاية من ناحية eyes. اوكي. طيب شوف الكويستشن اللي بعده. question number 9 بيقول لي ايه؟ مديني هنا figures يعني صور أو أشكال، وبيقول لي complete the following sentence. Number 1. This body parts belong to what system? مديني كده part number 1. مين ده؟ مين ده يا ولاد part number 1 ده؟ ده اسمه ايه؟ ده اسمه البرين. brain صح؟ ودي النيرفز الأعصاب. اوكي؟ طيب ودي ده السباينال كورد. spinal cord. طيب بيقول لي البارتس التلاتة دول هو part 1 part 2 part 3. اوكي اهو في question 1 بيقول لي these parts، هو قصده على البارتس دي part 1 و 2 و 3 تبع انهي سيستم؟ اوكي طبعا كلنا عارفين تبع انهي سيستم. برافو، تبع النيرفس سيستم. nervous system. اوكي طيب which part when you touch a freezing bottle of water، انت لمست كده ازازة متلجة من المية. part number what in your hand send a message through part number what to reach part number what. you that bottle is very cold. طب نقول واحدة واحدة كده. انت لمست حاجة ساقعة. اوكي انهي بارت هيبعت مسج؟ انهي بارت هيبعت بارت نمبر 1 in your hand. فين البارت اللي هيبقى في الهاند؟ النيرفز، يبقى بارت نمبر 2. النيرفز اللي هي في النص دي هي اللي هتبعت المسج. هتبعتها لمين؟ هتبعتها لمين؟ للبرين. طب عن طريق ايه؟ هنا بيقول لي through what. through يعني عن طريق ايه؟ السباينال كورد، يبقى نمبر 3. عشان توصل لمين؟ توصل للبرين اللي هو نمبر 1. خلاص اوكي يا ولاد. طيب نشوف بعد كده السؤال اللي بعده. You have some picture of different parts of the human body. Write down this organ number in the front of the system
to which it belongs in the following table. بصوا كده جايب لي هنا أول حاجة الدايجستيف سيستم. الدايجستيف سيستم اوكي، وهنا كاتب لي فيها الأورجن نمبر، وهنا النيم اوف ذا سيستم، ومديني هنا اهو الأورجنز بتاعتي. انا هاخد النمبر بتاع كل واحد واحطه قدام السيستم الخاص بيه. تعالوا كده نشوف ايه الدايجستيف سيستم هحط له نمبر كام. الدايجستيف سيستم ابص كده تاني على الصور، فين الدايجستيف سيستم؟ اهو نمبر 1 digestive system ونمبر 5، يبقى انا هكتب هنا 1 و 5. طيب ناخد لون تاني كده علشان نكتب بيه. عايزين بقى respiratory system. respiratory system number 3 number 6، يبقى نكتب هنا 3 و 6. طيب بعد كده عايزين nervous system. nervous system ناخد له لون تاني. اوكي ناخد اليلو. هيبقى عندي nervous system البرين والنيرفس. البرين والنيرفس يعني number 2 ونمبر 4. 2 and 4. كده فهمنا الأسئلة جاية ازاي. يا ريت نذاكر كويس، ويا ريت نحل الأسئلة تاني لوحدينا بعد ما فهمناها علشان نتدرب كذا مرة. حبايبي ده كده وصلنا لنهاية الفيديو. يا رب يكون الفيديو عجبكم، ويا رب تكونوا استفدتوا. ما ننساش كده واحنا مشغلين الفيديو يلا كلنا ندوس لايك على الفيديو. دوسنا لايك خلاص. طيب يلا كمان اللي مش عامل اشتراك معانا يدوس سبسكرايب. عملنا سبسكرايب اوكي. طيب يلا بقى كده نفعل الجرس بتاعنا علشان كل ما انزل فيديو يوصل لكم وتتابعوا معايا الفيديوهات. عملنا كل الحاجات دي. بعد ما نقفل الفيديو يا ريت نشيره علشان يوصل لكل اصحابنا واهلنا، ويعني علشان الكل يستفيد منه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.